الكلنا نحبوا نتبدلوا، والكلنا نحبوا نعيشوا الحياة اللي نحلموا بها واللي صانعينها في مخاخنا، اما عمرنا ما واجهنا انفسنا، عمرنا ما خدينا ورقة وستيلو وكتبنا شنو هو اللي كان فينا خايب وتحسن، وشنو هو اللي فينا محلاه ولازم نحسنوه. قبل ما تغزر لعيوبك اغزر لايجابياتك، شوف انت قداش محلاك، شوف قداش من صعوبات تعديت في حياتك ونجمت تقوم ونجمت تعيش، شوف قداش من مطب وقداش من مشكل قلت ماهوش باش يتفض وتفض، شوف قداش من امتحان انت جربته ونجحت، شوف روحك قداش قوي وقداش من مرة تعديت بلحظة من الخوف، وقداش تعديت من ايامات قلت ماهيش باش تعدي وعديت، على خاطر ربي سبحانه وتعالى قبل كل شيء معاك، وعارف انت شنو هو احساسك من داخل. طول ما انت قاعد تحب الخير للناس، وقاعد ما انت تحاول تكبت المشاعر السيئة وتحارب في نفسك باش تطلع نسخه افضل من النسخة اللي كنت عايش فيها قبل، افهم اللي انت في الطريق الصحيح. هذيك علاش نحب نقول لك قبل ما تلوم روحك على الحاجات اللي انت ما عملتهمش، اشكر روحك على الحاجات اللي عملتها حتى ولو صغار، اشكر روحك على كل نفس خديته وانت مرتاح، اشكر روحك اليوم تستحق انك تاقف وتصفق روحك، على خاطر ما فما في الدنيا هذه حتى شيء نجم يكمل معاك غير روحك انت. اي انت اللي باش تكمل مع روحك، كيما انت تولدت وحدك باش تكمل وحدك، وماهوش عيب انك تكمل وحدك، محلاهم الناس اللي دايرين بينا، الاصحاب، العائلة، اما فما ديما حاجات وكلام نقولوه بينا وبين رواحنا ما نحبوا نربحوا بيه حتى انسان. هذاك علاش في عوض ما تقول لروحك كلام خايب وكلام سيء وكلام يجرح، لا بالعكس ذكرها بالحاجات اللي انت كنت تقول ماهيش باش تصير وصارت، اما الحاجات اللي تكون باهيه مش خايبة. وحتى كان اليوم حياتك ظلمه وحياتك ما فيها حتى شيء باهي، اي غدوه تاكد باش تكون باهيه. علاش؟ على خاطر انت ماشي في ثنيه الاصلاح. ما تنساش تبعني، اي تبعني.